صباحو. هلو هلو هلو. صباحو. صباح الخير. نبدأ القصة. الكاميرا اتجهت لفين؟ لمكتب المحاماة. بوارو أخد بعضه وراح لمكتب المحاماة. ليه؟ سمع إن أبو ميجيل اللي احنا طبعا شاكين فيه من الفصل اللي قبل كده مات. يعني كان عنده مرض، اللهم احفظنا، ومات. اتكتب في الجرايد ان الساعة 6 المغرب، يعني عندهم بقى في امريكا. مات. فخد بعضه وراح لمكتب المحاماة. المحامي اللي كان ماسك اوراق ابو ميجيل. طبعا احنا كنا قايلين ان ميجيل اصلا ده جوز امه، وان هو دايما كان بيتوقع ان هو بيعذب امه. ده مش حقيقي، هو بيتوقع كده، يعني هو مخترع القصة. طيب امال ايه الحكاية؟ بوارو اخد بعضه وراح لمكتب المحاماة بتاع اندي كوت. اندي كوت ده الشخصية اللي هي هتتكمل معانا الفصل ده الفصل تقريبا 21. احنا عندنا 22 23 وهتخلص القصة. فأول ما شافوا الراجل العجوز ده اللي هو المحامي الكبير، فقال له فعرفوا يعني، فقال له انه انت جاي لي تزورني، انا فاكر ان انت ساعدتني في قضية قبل كده. وطبعا ان هو شايلها له جميلة يعني. طيب ايه تاني؟ قال له لا، هو انا مش جاي لك مخصوص، بس انا جاي عشان حاجة. قال له انت عارف، انت المفروض متقاعد، يعني المفروض ان انت ما بتجيش في مكتب المحاماة. ايه اللي جابك؟ قال له لاني انا مرتبط ببعض الملفات بتاعت ناس، يعني زي ما بيقولوا كده، قضايا غاليين عليه. يعني رجال الاعمال دول هو بيحبهم المحامي ده، او زي ما بيقولوا كده محامي العيلة. فانا مرتبط بالحاجات دي بتابعها. طبعا هو عارف ان منهم اللي هو ستانلي، اللي هو ابو ميجل الحقيقي. ميجل مسمي نفسه ميجل شابمان. ده طبعا اكيد انه ده الشخصيه الحقيقيه اللي في القصه، بس انا كنت مغيره الاسامي وبعدين دلوقتي بحاول ان انا يعني اوضح. طيب امال ايه الحكايه؟ قال له انت طبعا يا بوارو جاي علشان الحكايه دي. قال له اه. قال له انا عرفت ان مراته ماتت كمان، فهي كانت منتحرة. قال له لا، هي ما كانتش منتحرة، هي كانت بتاخد دواء معين اللي هو بتاخده عشان تنام. فالدواء ده الجرعة الكبيرة منه بتقتل، يعني هي لو زودت الجرعة بتقتل. واعتقد ان هو ستانلي ده شهد في القضية، يعني ساعة ما هي انتحرت او توفت، شهد في القضية ان مراته نسيت وخدت جرعة زيادة، فممكن تكون ده اللي مات. قال له هو انت متأكد؟ بوارو طبعا مفتش، مش داخل عليه، انه يقول له كده. فقال له يا بوارو، انت لو كنت من العصور الحجرية كنت قتلتك، يعني انه هو انت عارف كل حاجة، جاي بتسألني ليه؟ فقال له طيب فين الجواب اللي هو كتبهولك ابو ميجل لما يموت تفتحه؟ فاستغرب قوي المحامي، انت عرفت منين؟ فقال له هل ممكن ان انت تفتح الجواب وتعرفني فيه ايه؟ فقال له هو قال يعني وصاني ان انا ما افتحش الجواب ده غير لما هو يموت، علشان لو كان ماجل انسان كويس ومتجه اتجاه كويس
خلاص هو في اعتراف لميجل ان هو اللي زود الجرعة لأمه وماتت. يعني جوز أمه ده كتب عليه اعتراف ان هو يعني ان هو قتل أمه بجرعة زيادة، لان هو قبل كده ميجل ده كان بيمضي شيكات مكان أبوه اللي هو جوز أمه، يعني بيمضي شيكات. فدايما ستانلي كان بيقول إن أنا نسيت وكتبت، فأنا مش هعمل كده تاني. مرتين، التالتة عرف إن ميجل هو اللي بيزور إمضته. عمل كده مع أمه، ميجل عمل كده مع أمه كمان. فأمه راحت قالت لجوزها وما سكتتش، يعني ما عرفتش تسكت على اللي ابنها عمله. طبعا حاولوا ان هم يلموا الموضوع مع بعض، ولكن ميجل خاف من أمه، فلذلك هو زود لها جرعة المنوم وقتلها. فلما عرف جوز أمه خد عليه اعتراف، إذا هو مش كويس مش هيقول إن هو قتل أمه. لو هو ما مشيش كويس، المحامي يسلم الاعتراف ده للبوليس. ده اللي مكتوب في الخزنة اللي عند المحامي. فبوارو بيطلب منه انه ياخد الجواب. فقال له ليه؟ هو اعتقد ان يعني هو الشيطان ده عمل حاجة، الولد الشيطان ده عمل حاجة. يعني ابوه بيقول اللي هو جوز امه انه رباه كويس ودخل كلية كويسة، ممكن يشتغل كويس بعد ان هو كتب اعتراف على نفسه. فقال له عمل. بوارو بيلم خيوط القضية وضيق الخناق حوالين مين؟ ميجل. احنا عارفين ان ميجل شقي من اول الفصل، يعني من اول فصل والحبر الاخضر، من اول فصول القصة هو ميجل ده هو اللي عامل كل الحكاية. ولكن بوارو قال انا مش هاخده بذنب تربيته. يعني مش معنى ان هو بيقول ان جوز امه قتل امه، هو طبعا بيكذب، ده مش حقيقي، ده هو اللي قتل امه. مش معنى كده ان انا هاخده بالذنب ده وان هو يبقى قاتل، مش هاخده بذنب اهله يعني، رغم ان الشكوك كلها بتدور حوالين ميجل. فقال له المحامي طب احكي لي ايه اللي حصل منه يعني. قال له اللي حصل منه ان هو بيشتغل هو والسيدة فاليري هاوس. فاليري هاوس احنا عارفينها من الفصول اللي قبل كده، اللي احنا قلنا عليها ان كانت في صالون التجميل وعندها باسبورات مزيفة الفصل اللي فات يعني. فهو والسيدة فاليري هاوس بيتاجروا في الألماس، يعني في الحاجات الغالية الصغيرة، والمخدرات والحاجات الغالية الصغيرة اللي هي ما تشكش ان حد بيهربها. فقال له عمل كده، قال له لا وبس، مش عمل كده وبس. زميلته اللي احنا قلنا عليها سيليا اللي اتقتلت اول واحدة، احنا عندنا سيليا اتقتلت ونيكولا تيست اتقتلت نفس الطريقة تقريبا، وباتريشيا اتقتلت بطريقة وحشة اللي هي اتضربت على راسها، احنا عارفين كده. فقال له زميلته يعني وقت البوليس كان في جريمة قتل حاصلة. فواحد من الضباط راح لبيت الشباب، فميجل افتكر ان قصته اتعرفت انه يعني ايه، ان هو عمل حاجة، ان هو بيسرق، ان هو بيتاجر في الألماس والمخدرات والحاجات كده والباسبورات المزيفة. احنا في حاجات كتير من اول الفصول وردت علينا في القصة، انا ما اعتقدش هتكتب حاجة بعد كده. يعني اجاثا كريستي خلصت كل القواضي جوه القصة دي، يعني مفيش حاجة تانية تتكتب. هرد عليك كل لما اخلص بس القصة. فبعدين قال له طب وايه تاني؟ قال له اول ما شاف البوليس من الشباك راح بسرعة سرق المصابيح. احنا طبعا ابتدينا القصة ان في حاجات صغيرة بتتسرق ومن ضمنها مصابيح نور. فقال له طب وهو سرق المصابيح ليه؟ قال له سرقها علشان الضابط لما يفتش ما يشوفش قوي الحاجات.
وخد الشنطة. احنا طبعا اتكلمنا في فصل قبل كده، الشنطة دي شك فيها بوار. وخد الشنطة ونط من الشباك وقطع الشنطة حتت صغيرة. شافته سيليا، شافته من الشباك، فعرفت ان هو بيتاجر في الحاجات الغلط ورئيس عصابة بالشيخ منصر. فلما شافته هو ما فكرش يقتلها في وقتها، هو ورطها الأول. يعني هو الأول جر رجلها معاه، يعني زي ما بيقولوا تحت التهديد يعني. فابتدى يقول لها تسرق ايه وتعمل ايه وتسافر فين وكل الحاجات دي. وراح لزميلة من زميلتهم اللي احنا قلنا عليها الهندية إيزابيل، فراح حط لها حبر أخضر، كتب لها بالحبر أخضر. وحاجة تانية في أول القصة قلنا كان بيخوفها. فراحت سيليا قالت لمديرة المنزل اللي احنا قلنا عليها ان هي ان انا شاكة فيها، انا الوحيدة اللي شاكة فيها دي، تبلغ البوليس عن ان في حاجات بتتسرق. وبعد كده اعترفت سيليا ان هي اللي بتسرق، يعني هي عملت حاجتين، قالت لصاحبة المنزل ان في حاجات بتسرق، وبعد كده اعترفت ان هي اللي سرقت. فراح ميجل ده بيحكي للمحامي اللي هو الشيطان، هو بيقول له عمل ايه الشيطان تاني. فراح لها وعزمها على فنجان قهوة بره، وحط لها مادة المورفين، فنامت ماتت. راح حط مادة المورفين في فنجان قهوة عندها في أوضتها، وكتب رسالة إن هي انتحرت، هو اللي عمل كده. وقتل كمان نيكولا تيست اللي هي أمها، اللي هي صاحبة بيوت الشباب، هي مديرة هي صاحبة البيت ده وصاحبة مجموعة كبيرة بنفس الطريقة. ولكن القصة دلوقتي باتريشيا اتقتلت بطريقة أفظع من كده. فاحنا دلوقتي واقفين عند باتريشيا. فقال له انه انت تسلمني الجواب علشان هو كده معترف انه قتل اول واحدة امه. قال له هو ابوه عارف ان هو مش هيبطل، وعارف اللي قتل مرة ممكن يقتل اكتر من مرة. وهو بدل اسمه، بدل نيجل تشابمان، لا هو اساسا اسمه ميجل ستانلي. فاندري كوت ده المحامي يعني لسه معرفناش اداله رسالة ولا لا، بس في الفصل اللي بعد كده هنعرف. فبس خلصنا القصة. لازم انا ببدأ بجزء القصة. عايزين بقى ناخد القانون رقم 7. دلوقتي هرد عليكم صباح الورد، وبعد كده هنبدأ في القانون رقم 7. صباح الورد أحمد، هرد عليكم حاضر، ونبدأ في القانون وبعدين أبقى أرد عليكم تاني. حامل في الشهر الكام؟ ماشي يا سيدي، شكرا. طيب ها أرد على التعليقات. معلش يا سلار، لازم أكمل اللي أنا جاية أقوله بعدين هرد. طيب عيونك الحلوة. يا سعيد، سلام عليكم الرحمة. وعليكم السلام. الحمد لله زي الفل. جمال، الحمد لله. معاك، انا معاك تمام. لسه ما خلص بس شرح، اوكي، في اخر البث. طب ايه تاني في اخر البث؟ اسألني هرد عليك. هخلص الشرح اللي جاي، اوكي، عشان انا البث بتاعي مقسماه اول قصة، بعدين برد على الناس سواء
اللي بيرد، اللي بيعلق بطريقة سلبية أو إيجابية أنا برد عادي، ما عنديش مشكلة. و آم، وبعدين بنشرح وبعدين برجع تاني معاكم. شكرا شكرا، فاهمين قصدي؟ طيب آه طيب في حاجات اتكتبت انا بس بحذفها. ربي يسعدك يا سعيد. انت ليه مش بتحضر بتحضر اسم ايه ده؟ عمر مرحبا. مش بتحضر القوانين ليه؟ اكيد ما حضرتش ولا قانون. شكرا يا دف، شكرا، تكرم عيونك. ايه موضوع البث؟ موضوع البث احنا طبعا خلصنا جزء القصة، اوكي، جزئية القصة خلصناها. طيب الإضاءة دي أحلى، أنا كنت عاملاها أصفر شوية، الإضاءة دي أحسن. أنت غايب بقالك كتير. انتوا بتقولوا دي قديمة، أنا بحبها. أوكي، أنا بحبها أصفر شوية، بس حسيت إنه انتوا بتحبوها اللون مبيض. أوكي، خلينا نشوف. طيب نبدأ القانون ولا لسه أرد؟ طيب يا سليم، يا سلمان، أخليها أصفر أحسن، بحس الأصفر كده فيه ألفة أكتر. هو الأصفر بيخليني سمرة شوية، بس بحس فيه ألفة. طيب نبدأ القانون ولا هتقولوا حاجات تانية؟ أنا بس مستنية التعليق. مرحبا دولف، اسمك إيه علشان أقولك شكرا. نبدأ، يلا. هم. ايه الموضوع؟ ازاي نكتب قصص؟ لا انا ما بكتبش قصص. انا بحكي قصص. عيونك لقمر سلمان. طيب نبدأ القانون ولا لسه هتسألوا؟ خدوا بالكم انا لما بشرح ما بردش، انا دلوقتي واخده ريست بعد القصه ارد عليكم، لا اول ما هشرح مش هرد. ها يا سلمى سليم سوري، قول لي ايه. ندخل في الموضوع على طول سوا. ايه وراك مواعين؟ مصر. سلمان. يا نجيب شكرا. خش في القانون، على القانون. طيب يلا يا مرحبا. رسالتي قريب شوية من الموضوع. اللي قبل رسالتي يا 8900 عشان انا مش عارفة اكتب لي اسمك. طيب 8934 قبل رسالتي، يعني قبل رسالتي اعمل ايه؟ ولا بعد الكلية ولا قبل الكلية؟
على راسي والله، بس انا ما بكتبش قصص، بس انا بحكي. ضحكة الجوكر كده. بص، اللي بيكتب لي تعليق سلبي اصلا انا برد على التعليق السلبي عادي، ما عنديش مشكلة. انا واحدة الحمد لله واثقة في نفسي كتير، فمش فارق معايا. انا بني ادم، عندي عيوب وعندي مميزات وعندي كل حاجة، وعندي ايد غير ايد بني ادم، انا بني ادم، اوكي؟ يعني ما فيش حد كامل كده، فاهمين؟ فانا عادي ما عنديش مشكلة. بحب اقلد قوي، يعني انا من النوع اللي بحب اقلد. لو انت عملت حركة معينة احب اقلدك، علشان اثبت ان انت اللي قلت الكلام مش انا. يعني مثلا ما بلغني كلام اقوله بطريقتك عشان اثبت ان انت اللي قايل. طيب. ها ها ها. طيب، القانون اليوم حاضر. لا. لا حلوة، اقسم بالله شفتها الجوكر. انت تعرف ان انا بحب الجوكر؟ طيب. رغم ان هو شرير، انا بشوف الجوكر ده ذكي. ممكن اشارك معاكم الموضوع على راسي. اسمي وحيد، وانا بتعدل رسالة الماجستير. وحيد. وحيد، انت سألتني لو رجعت ورا شوية كنت ممكن اعمل ايه قبل ايه؟ قبل الكلية ولا الماجستير؟ تفرق؟ ولا قبل الدراسة اصلا؟ يلا. لو قدمت قدام شوية هكمل الدكتوراه وهبقى بيزنس وومن، لكن ورا مش عارف. مين يوسف المغربي؟ مش عارفاه، معرفوش. انا عينيا مورمة يعني. مذاكرة. لا، مش هحكي قصة، انا هقول القانون. القانون السابع، القصة فاضل فيها جزئين. القصة دي فاضل فيها جزئين. بصوا، احنا واقفين هنا، واقفين هنا. القصة دي فاضل فيها جزئين، احنا خلصنا الجزء ده، اوكي؟ 22 23 خلصنا احنا الكود. انا اول ما ببدأ بس ببدأ بيها القصة دي اهي، اوكي؟ اجازة كريستي، اجاثا كريستي. اوكي. جريمة في شارع هوكري دوك. طيب، ايه تاني؟ والله لا، لاني بذاكر. طيب، ايه تاني؟ احنا دلوقتي في ال 48 قانون للسلطة. 48 قانون للسلطة لروبرت غرين او جرين، روبرت جرين اللي ما حضرش معانا قبل كده. اوكي. ذا 48 اي ذا 48 laws of power. تمام. احنا في القانون السابع منه. طيب، نبدأ. نبدأ. ما ردتش عليا يا وحيد، بس خليني بعد ما اخلص القوانين هرد، هبقى معاك. لا لا، احنا هنقول القانون السابع، انا ماشية بالترتيب. صباح الورد. نبدأ. لو بدأت مش هرد، اوكي؟ لو بدأت مش هرد. اهم المراجع. بص يا سيدي، قبل ما ابدأ معاك كلمة اهم المراجع دي، بناء على عشان هي مش كده اصلا، اوكي؟ بناء على التايتل، اوكي، بتاع العنوان بتاع الرسالة بتاعتك، بناء عليها
بتبتدي تشوف اللي سبقوك ب10 سنين. ب10 سنين لو الدكتور طلب منك الريفرنس بتاعك يكون 7 سنين، 8 سنين، 10 سنين، 5 سنين قبلك، بناء على الاسم ده بتبتدي تسرش في مثلا جوجل ريسيرش، في جوجل ريسيرش، في سكولر، جوجل ريسيرش سكولر، اوكي، جوجل ريسيرش سكولر، وبناء عليه بتحط اسم رسالتك وتشوف ايه الريفرنس اللي انت محتاجه على اساس الزمن ده. مش بتروح انت تجيب اي ريفرنس كده، اوكي، على اساس الزمن اللي الدكتور محددهولك، مع العلم ان السوبرفايزر بتاعك لازم يوافق على عنوان الرسالة. لو انت بنيت الرسالة على عنوان غلط هتاخد فيها سنين، هتتعب قوي قوي قوي. ليه؟ لان انت بتجيب فكرة جديدة عن اللي انا عملته، وإلا انت ما عملتش رسالة. طيب اكمل بقى شرح وارجع لك. فهمت قصدي كده؟ اللهم صل وسلم. فهمت قصدي كده؟ اكمل بقى شرح وارجع لك تاني فيهم. وصلتك اللي انا قلته؟ وصلك اللي انا قلته وحيد؟ الحاجة مش انه انا بعمل حاجة وخلاص، الحاجة لو بديتها غلط كلها غلط من الاول. مرحبا. فانت لازم تبدأ رسالتك صح من اول التايتل اللي بتكتبه ده. لازم كمان تعرف ان الدكتور لو شاف التايتل بتاعك غلط هيشطب لك عليه. ده ممكن يدوخك على التايتل ده. ده بتاع الدكتوراه بتاعي، ها، ده بتاع الدكتوراه بتاعي. بص، شايف ايه؟ بص، دكتور شطب لي عليها التايتل اهو، شطب لي عليها. دي رسالة الدكتوراه بتاعتي لسه ما كملتش. وصلتك وحيد؟ تمام. تعالى بقى نحكي. تعالى نكمل القوانين وارجع لك مرة تانية. انا مش لاقياك بتجاوب عليا، بس يعني انا قلت لك البداية اهم من انت تعمل كل حاجة. ولازم كمان عشان الريفرنس يكون تمام تروح تزور المكاتب. لو انت في اسكندرية روح مكتبة اسكندرية، رحت مكتبة العين شمس، اجمع اللي يخصك من الكتب بإيدك، اجمع الريفرنس الشوية اللي يخصك بإيدك. رحت مكتبة مثلا اسكندرية، شوف الريليتد بالرسالة بتاعتك فين، ها، وبعدين قول لهم انا عايزة اصور الجزئية دي، فتاخد مثلا من الكتاب ده الجزئية دي. اوكي تمام. يلا بينا بقى نبتدي نشرح. انا مش عارفاك فين يعني، بس انا حاولت اغطي لك النقطة دي دلوقتي. طيب تمام. فهمت يعني انا اقصد ايه ولا لسه؟ وصلتك؟ هذه رد السلام. لا انا اسفة، انا كنت بشرح حاجة. على راسي ولا عبد الكريم، على راسي ولا محمد. مرحبا. لا يعني ايه اللي دخل الدين في الموضوع؟ يعني انا دلوقتي بشرح حاجة،
هل انا لو مش مسلمة مش هتفرج عليا؟ يعني افهم يعني. الحمد لله. يلا بينا، يلا بينا نشرح، يلا. القانون السابع بالنسبة لموضوع المخاطر الائتمانية، كيف تقدر عندما أبدأ دراستها. أنا ما عندي المخاطر الائتمانية، أنا ما درستش دي، أنا درست السيولة وتأثيرها على الربح، نقطتي أنا كده. أوكي، ولكن مش معنى كده اني ما عنديش قوانين فاينانس، لاني انا فاينانس عندي كتير كل حاجات الكورس حتى بتاع الفاينانس. اوكي، يعني كورس الفاينانس عندي ورقه هنا. طيب يلا بينا اقروا بقى القانون كده، اقروا القانون معايا. القانون السابع له 7. اوكي، القانون السابع: اجعل الآخرين يقومون بالعمل بالنيابة عنك، ولكن احرص دائما على أن تحصل أنت على الفضل. اوكي، get other to do work for you. get other to do work for you, but always take the credit. Get other to do the work for you, but always take the credit. يعني تاخد الفضل. اجعل الآخرون يقومون بالعمل بالنيابة عنك، ولكن احرص دائما على أن تحصل على الفضل. ايه الكلام ده سناء؟ انت بتقولي ايه؟ احنا مش فاهمين حاجة منك. اسم الكتاب لحظة، شايفه انت كده؟ شايفه؟ The 48 laws of power. 48 48 قانون للسلطة. طيب تمام. ايه الكلام اللي انت بتقوليه ده؟ قاعدة تقولي ايه؟ انت مش فاهمينك يعني. بيقولك فكرة القانون اصلا لا تحاول ان تفعل كل شيء بنفسك، ما تعملش كل حاجة بايدك، وده انا هوضحه ليه. واعمل ايه كمان؟ يعني ما تعملش كل حاجة بايدك، واعمل ايه كمان؟ استفيد من عمل الاخرين. ليه هعمل كده؟ علشان هتوفر وقتك، وعلشان هتوفر طاقتك، واحرص ألا يضيع حقك في النتائج. يعني اوكي، خليهم يشتغلوا ويعملوا كل حاجة، بس النتيجة يرجع لك الفضل ليها. ماشي؟ لحظة شيل البتاع ده عشان انا نورت حاجة، صح؟ النور ده كويس؟ انا نورت حاجة. لحظة كده عشان اشيل البتاع ده واكون معاكم. هو راح فين؟ ما تخافوش، هشرح تاني. بيقول لك القانون هي الدنيا ضلمت ولا انا بتهيألي؟ ما قلت لك اسم القانون يا زيد؟ زاد. ماشي طيب. قلت لك اسم الكتاب 48 قانون للسلطة، أو The 48 Laws of Power. أوكي تمام. صباح الورد. إيه بقى؟ بيقول لك
فكرة القانون ان انت ما تحاولش تعمل كل حاجة بنفسك، واستفيد من كل اللي حواليك كده، خليهم يشتغلوا معاك، ولكن النتائج خليها لنفسك. يعني حاول انه اللي بيشتغلوا دول ما ياخدوش النتائج بتاعتك. ليه؟ ليه انت بتقولي كده ليه؟ روبرت جرين اللي هو المؤلف بتاع الكتاب ده، روبرت غرين، خليها غرين. بيقول ايه؟ بيوضح ان الفضل في العمل اللي هو ايه؟ النتيجة النهائية. الفضل يعني النتيجة النهائية للعمل مهم جدا، واحيانا اهم من العمل نفسه. نتيجة العمل اهم من العمل. مش مهم سناء عملت، احمد عمل، سلمان عمل، مش مهم، المهم النتيجة. اوكي، وهوضح ده في القصص اللي هحكيها هوضح. بيقول لك اهو، روبرت جرين يوضح ان الفضل في العمل اهم من العمل احيانا، ويكون مهم بقدر اهمية العمل نفسه. ليه بقى؟ قال لك هناك شيئين اساسيين، اتنين حاجتين في القانون: احمي فضل في عملك، ولا تسمح للآخرين بأخذه منك. احمي تعبك، يعني اللي هو تعبك النهائي، اللي هو انت مش باين في وسط المجموعة، لا احميه. احمي نتيجة تعب، احمي نتيجة احمي الفضل في عملك، ولا تسمح للآخرين ياخدوه. حاجة تانية، واستفيد من عمل من الآخرين بدل ما تهدر وقتك، بدل ما تاخد وقت كتير. لا اوكي، مين عايز يعمل معايا؟ انت عايز تعمل معايا ايه؟ تشيل الكتاب؟ طب اوكي تمام. عايز تشربني حاجة؟ طب تمام. يعني استفيد من عمل الآخرين. وفي النهاية أنا طلعت بس أنت ما شفتش اللي عمل لي الشاي، أنت ما شفتوش. أنت ما شفتش اللي جاب لي الرينج لايت ده، أنت ما شفتوش. أوكي، بس هو بيقول لك اللي جاب الرينج لايت ده المفروض يظهر. طيب. الناحية التانية يا مين أنت؟ الناحية التانية في القناة التانية بعد شوية، ماشي؟ في القناة التانية بعد شوية روبرت جرين، غريب. تمام، عرفتوا الشيئين اللي هو بيركز عليهم؟ يعني روبرت جرين بيقول معنى القانون معناه ان انت بتحرق ايه؟ انا بعيد تاني وازيد اهو. المفروض بتحرص على عملك وبتستفيد من الاخرين. طب يا سيدي، يعني ببساطة وفر وقتك واستخدم مجهود الآخرين، واحرص على ربط النتائج بيك. ربط النتائج بيك، مش انت تعمل الشاي وتطفح الدم وانا اطلع كده وابس وانت تمام. انت ما لا، اربط النتائج بيك. طيب. ليه يا روبرت جرين عملت القانون؟ يعني انت عايز ايه؟ لماذا وضع روبرت جرين القانون؟ لماذا؟ ليه عايز ايه؟ طب انت اوكي، انت قلت لنا القانون، قلت لنا معنى القانون، فكرة القانون اصلا. طب انت يعني عملت لنا ليه بقى القانون اساسا؟ يعني احنا مش فاهمين برضه. لان في عالم القوة حسبه هو، في تفكيره هو، ماشي، يشبه الغابة. عالم القوة يشبه الغابة. ليه؟ بيقول لك هناك أشخاص يقومون بعمل بالصيد مثلا، يعني في الغابة هناك أشخاص يقومون بالصيد. احنا كده بنقول في غابة. بيقول لك العالم ده هو شايف انه شبه الغابة، ففي أشخاص بيتعبوا ويشقوا ويصطادوا، وفي اشخاص ينتظرون يستفيدون من اللي انت اصطادته ده. هو بيشبه العالم بغابة كده. طب ليه؟ بقول لك ان من الخطأ ان يكون الشخص الذي
يعمل باستمرار بينما الآخرين يستفيدون منه. هو هنا قال لك على الغابة، بس هو دلوقتي رجع تاني يقول لك إن في أشخاص بيقعدوا يشتغلوا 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 والناس التانية تستفيد. يا روبرت، ايه دليلك على الكلام ده؟ ولا انت بتألف بقى؟ انت عندك قصص تثبتنا على الكلام ده؟ عندك اثبات؟ عندك ايفيدنس؟ عندك دليل؟ طب يلا قول لنا دليل. خلاص احنا قلنا كده. بيقولك برضو تعلم ان تحمي نفسك وكيف تستفيد من الموارد اللي موجودة حولك. فانت علشان الناس دي غابة، وعلشان في ناس بتستنى الصيد وانت بتتعب وتصطاد، لا اتعلم انك بتحمي نفسك. ايه دليلك؟ تعال نشوف الدليل. هنحكي اول قصة. اوكي، اول قصة حقيقي، هو جايب من القصص الحقيقية. روبرت جرين اخد كل القصص الحقيقية في البلاط الملكي زمان وكده، فهو جايب قصص حقيقية. بيقول لك نيكولا تسلا وتوماس اديسون مالهم؟ اديسون طلب من تسلا، هو بيشتغل معاه، فطلب منه يشتغل على عندما وصل نيكولا تسلا إلى نيويورك. هو نيكولا تسلا راح نيويورك وعمل مع توماس إديسون. عمل إيه بقى؟ قال له إنه أنا عايزك تحسن مولدات الطاقة، مولدات الطاقة. فتسلا قال له تمام، هحسنها لك. قعد يشتغل كتير. اوكي، فلما اشتغل وتعب تسلا قال له انا هقترح عليك اقتراح. قال له قول. قال له انا بقترح ان احنا نعيد تصميمها بالكامل. ده مين؟ تسلا بيقول لأديسون، بيقول له بدل ما انا احسنها لك مولدات الطاقة، لا انا عايز اعيد تصميمها بالكامل، ايه رأيك؟ فاديسون قال له تمام، يلا جو هات زي ما بيقول. فوعدوا تسلا، اديسون وعد نيكولا تسلا، وعدوا، خدوا بالكم من وعده دي، عشان قال له لو فعلا عملت كده هديك 50,000 دولار. زمان بقى 50,000 دولار دي زمان، ها؟ فقال له ايه؟ قال له تمام. قعد تسلا سنة كاملة يشتغل ليل نهار. تسلا عمل ليلا نهار، وبعد سنة نجح في ايه؟ في تطوير المولدات بشكل كبير. هو خلاص هو قعد سنة يشتغل ليل نهار ونجح في تطوير مولدات الكهرباء بشكل كبير. خد بعده ذهب إلى أديسون، خد بعده وراح له، وإيه؟ مستني منه المكافأة اللي هي 50,000 دولار. فبعدين ولكن أديسون بقى قال له إن الوعد ده كان فكاهة أمريكية، يعني أنا كنت بضحك معاك، أنا ما كنتش هعمل كده. بينما التاني اشتغل لما طلع عينه ليل ونهار سنة وطور يعني بعد ما حاول يصلحها ما نفعتش، عاد الهيكلة بتاعتها بالكامل. فقال له لا أنا كنت بهزر معاك، دي فكاهة أمريكية. أوكي، ده مين؟ أديسون بيقول لتسلا. المهم ان هو ما سابوش، يعني مش معنى كده ان هو طب تمام انت ضحكت عليا وخد بعضه جري. ده مين؟ تسلا. لا ما عملش كده، ولكن عرض عليه شوية صغيرة من الراتب. يعني قال له يا تسلا ما تزعلش، انا هزود لك راتبك.
فتمام مشي الحال. بعد كده اختلف معاه، يعني تسلا اختلف مع اديسون بعد ما زود له الراتب وما ادالوش المكافأة. بعد كده اختلف معاه بسبب ان تسلا بيشتغل على التيار المتردد واديسون بيشتغل على التيار الايه المستمر، اللي هي AC التيار المتردد ودي سي التيار المستمر. وده اللي كان الخلاف بينهم، هم اختلفوا على كده بس ما اختلفوش على الفلوس ولا اختلفوا على الراتب. طيب بينما تسلا كان يعمل بالنظام المتردد فتركه واتجه فين؟ لجورج وستغان. الراجل ده لسه القصة اللي جاية. ويستنج هاوس هو اسمه كده، جورج ويستنج هاوس، خليه هاوس اوكي. المهم راح لجورج ده. القصة التانية اللي فيها جورج دي القصة التانية. بس هنستفيد ايه بقى من القصة دي؟ الاستفادة لا يكفي ان تقوم بالعمل، ويجب ان تحافظ على قيمة عملك وحقك. هو كده ساب له التيار اللي هو عمله، حسن له الشبكة بالكامل ووعده وخلف في وعده. وهو كان طبعا المفروض ان فيه صدق في الوعد، بس كل حق يعني اديسون مع الاسف كل حق تسلا. على فكرة بيقولوا ان تسلا ده مات فقير، الله اعلم ايه بس بيقولوا مات فقير. طيب خلاص احنا نتعلم ايه من القصة دي؟ انه احنا نحافظ على قيمة عملنا وحقنا. تسلا كان يعمل ويخترع، ولكن شخص اخر كانوا اقوى منه واستغلوه، اللي هو اديسون كان اقوى منه واستغله. التحليل النفسي، تسلا كان شديد التركيز على الاختراع، كان يرى ان الاختراع اهم انجاز مش حق. لا يتسع المؤمن بمرتين، المرة التانية برضه هيتلسع نفس اللسع. وكان يرى أن الاختراع والإنجاز هما أهم، ولكن غرين اللي هو صاحب الكتاب المؤلف بيقول إيه؟ بيريد أن يوضح أن القوة مهمة أيضا. يعني أنت لازم تكون قوي تاخد حقك. فبيقولك الشهرة زائد المال زائد الحقوق زائد العلاقات زائد الصورة أمام الناس. لازم يكون عندك القوة، لازم يكون عندك الشهرة، لازم يكون عندك المال، ولازم يكون عندك العلاقات، ولازم يكون عندك الصورة الإيمج بتاعتك أمام الناس. بس هو تسلا ما كانش بيفكر كده. التطبيق العملي هتطبق ده الكلام ده ازاي؟ إذا أنجزت مشروع أو فكرة، تتعلموا من القصة. إذا أنجزت مشروع أو فكرة لا تتركها بدون حماية ومن صاحب الفكرة. يعني معناها بدون حماية يعني إيه؟ يعني من صاحب الفكرة ومن قام بالعمل ومن امتلك الحقوق ومن يحصل على الفضل. لازم تهتم بحمايتها. يعني انت عندك الفكرة دي، واحد عمل حاجة والتاني عمل حاجة والتالت حاجة، فانت هنا ما بتنجز مشروع او فكرة لازم تدي ذو حق حقه زي ما بيقول. مين عمل الفكرة، مين قام بالعمل، مين عنده حقوق الملكية، مين سيحصل على الفضل اللي هو هيبان زي كده بطريقة أخلاقية. طبعا أنا القانون ده مش معاه خالص، يعني في نقطة صغيرة معاه، لأنه هو بيعلمك تاكل حق الناس بصراحة. يعني احمي عملك دون أن تسرق عمل الآخرين. لما تطبق القانون ده بطريقة أخلاقية، احمي عملك بس ما تسرقش زي كده مين؟ أديسون. طيب القصة التانية برضو تسلا. خدوا بالكم هما 4 قصص، يعني احنا كده في التاني.
القصة التانية، تسلا راح لجورج الاسم ده سينج هاوس ده هاوس راح لجورج هاوس. مش عارفة اجيب الاسم كامل، اسم طويل كده. راح لجورج ده ماشي. فين؟ في الولايات المتحدة الأمريكية. الكلام ده أواخر القرن العشرين، لأن التاني كان في القرن التسعتاشر، نسيت أقول لكم ماشي. أواخر القرن العشرين راح له. بعدين بعد ما ترك مين؟ أديسون. ساب أديسون، هو بيقولك إن هو اتلسع مرتين ومات شحات. هو ساب أديسون وخد بعضه وراح الولايات المتحدة الأمريكية. لمين؟ لجورج غنس هاوس ده. تمام. ايه اللي عمل جورج ده؟ قال له ان هو هيدعم الابحاث بتاعته، يعني هياخد باله ويدعم له، يصرف عليه، يعني يصرف على ابحاثه. قال له انه دعموا ابحاثه بشكل كبير، ولكن كان هناك اتفقوا مع بعض على حاجة، جورج ومين؟ وتسلا. اتفق معاه على ايه؟ قال له ان انا هديك من العوائد والارباح، يعني لما انت تخترع الاختراع اللي انت بتعمله لي ده، انا هديك من العوائد والارباح. ولكن بعد ذلك واجه جورج مشكلة مالية. انا مش عارفة اجيب الاسم التاني، اعذروني، كبير. غن هاوس. طيب، يعني هو اتفق معاه هيدعم له ابحاثه، وهو ايه، يقوم على الاختراع بتاعه. بس هو واجه مشكلة مالية. مين؟ جورج. فطبعا جت جي بي مورجان، اللي هي بتاعت الرهاين دي. جي بي مورجان حجز عليه. فبعدين عمل ايه؟ راح لتسلا يتفاوض معاه. لما جي بي مورجان ده حاجة، يعني هو ابتدى يفلس او حاجة، يعني بتاع الرهان. فجورج راح لتسلا يتفاوض معاه، اقنع تسلا بالتنازل عن حقوق الاختراع. قال له اتنازل عن حقوقك اهو. اقنع تسلا بالتنازل عن حقوق براءة اختراعه مقابل 219,000 دولار. 219,000 دولار. هو المبلغ ده كان كبير وقتها، بس أقل من قيمة الاختراع. يعني المبلغ ده وقتها كبير، بس هو أقل من قيمة نفسه الاختراع. أو كانت قيمته كبيرة، ولكن كان أقل بكتير من القيمة التي كان هذه الحقوق يمكن أن توصل لها. تمام؟ الاستفادة إيه؟ إحنا تسلا كده عندنا قصتين خلصوا. تسلا ما بيحرمش. الاستفادة مرتين. الاستفادة لا يكفي أن يكون عندك اختراع أو موهبة، يجب أن تعرف كيف تحافظ على قيمتها. مش بس لازم يكون عندك موهبة أو اختراع، لازم تعرف إزاي تحافظ عليهم. تحليل النفسي. تسلا كان يرى نفسه مخترعا وعالميا، ولكن رجال الأعمال كانوا يرون المال، الشركة، الحقوق، التسويق. على فكرة القانون ده إداري بامتياز، القانون التاني كان تسويقي، القانون السادس. القانون ده إداري بامتياز. يعني أنا ما بقراش يا جماعة لما بخلص. تمام؟ عيونك الأمر. هنا يظهر تفوق خلاص، هو احنا كده خلصنا قصته. هنا يظهر تفوق بين الامتلاك المعرفة
وامتلاك القوة نتيجة المعرفة. هما كان عندهم قوة، هو كان عنده معرفة. فهنا بقى في القصتين اهو بيظهر القيمة. إذا كان عندك مشروع، التطبيق العملي، إذا كان عندك مشروع أو فكرة اعرف قيمتها قبل أن تتنازل عنها. هو اتنازل عن الاختراع ب219,000 دولار، بس هو كان يساوي أكتر من كده بكتير. هو اضطر يتنازل. يعني انت لو كنت مكانه كنت هتعمل كده؟ كنت ممكن تقول اوكي انا هاخد دول على سبيل انه يعني ايه، ربط كلام زي ما بيقولوا، على سبيل كده. ولكن لو الاختراع الناس ابتدت تقبله وابتدى يمشي، لا ليا نسب في الارباح، لان انا ملك حقوقي يعني. ف يا رب يسعدك. فانت هنا ايه، لما يكون عندك فكرة، لما يكون عندك فكرة او مشروع، اعرف الاول قبل ما تتنازل عنها قيمتها ايه. يعني قيمة الحاجة اللي انا دي هبيعها كم، وبعد كده اتنازل عنها. طيب، الاستفادة، الثقة مهمة. هو وثق فيهم، الثقة مهمة، بس هما ضحكوا عليه وثق فيهم. واحد جورج واديسون ضحكوا عليه. الثقة مهمة، ولكن يجب أن تعرف حقوقك. أوكي أنا واثق فيك، بس أنا هستفيد إيه؟ هو ما استفادش يا عيني، هو بيقولك مات فقير. القصة التالتة، جاهزين للقصة التالتة؟ معلش أنا ما بقراش، أنا بحكي بس هخلص وحاضر. تسلك أنا مولد القصة التالتة. ها، مات فقير، أيوه أيوه سعيد. يعني تسلا لدلوقتي عايشة تسلا، بس أديسون راح. طيب، القصة التالتة، أنا دايما بحكي 3 بس القصة التالتة دي عشان تسلا خد 2 فأنا جبت 4. يعني تسلا خد 2، أنا دايما بحكي 3 قصص بس. القصة التالتة، بيلو وبرونوز. بيزارو. بيزارو. بيلو وبيزارو، دول شخصين، بيلو وبيزارو، في جنوب أمريكا. بيلو وبيزارو هما دول شخصين مختلفين في أوائل القرن ال16، في القرن ال16. بيلو وبيزارو، أو بيزار يعني فلفل أسود. ها طيب، مالهم دول، مالهم؟ قالك بيلو كان يبحث على مدينة أسطورية وتراث موجود في الأراضي الجديدة. كان مستكشف، بيلو ده كان مستكشف. بعد مشقة كبيرة ومواجهات خطرة، يعني هو بعد ما تعب وشقي وواجه مخاطر كتير وهو بيدور على المدينة دي وعلى الثروات اهو. بعد ما مشقة كبيرة ومواجهات خطيرة، اكتشف دلائل على ان في امبراطورية غنية في جنوب المكسيك. عرف ان في امبراطورية غنية في جنوب المكسيك. فين؟ في انكا بيرو، هي اسمها كده، امبراطورية انكا في بيرو. بيرو دي بلد اكيد عندهم في جنوب المكسيك. اوكي، ولكن بيلو لا يفهم جزء كبير من اللعبة. ايه اللي هو مش فاهمه بيلو؟ ايه اللي مش فاهمه بيلو؟ عمل ايه؟ الحفاظ على المعلومات السرية ومراقبة الأشخاص اللي حوله. هو
شقى وتعب ودور على المدينة ولف وعرف المدينة فين ومكانها فين وكل حاجة، بس ما قالش يعني ما حافظت على المعلومات السرية وما راقبش اللي حوله، يعني ما راقبش الناس. فايه اللي حصل؟ انتشرت اخبار استكشافه بعدد كبير من المستكشفين اللي هم زيه، يعني اخبار كلامه اللي هو قاله ده انتشر، وصل لناس كتير زيه مستكشفين. وبعد سنوات ايه اللي حصل؟ بيزارو واحد من جنوده قال له انه بيلو اكتشف وكذا وكذا. فعمل ايه بقى بيزارو؟ اتهمه بالخيانة وعدم. ما هو اللي دلع الناس وعدمه. ثم بيزارو استولى على ما قضى بيلو سنوات في البحث عنه، يعني هو خد كل حاجة على الجاهز. يعني تعب وشقي ولف وراح والتاني على الجاهز كده. اوكي، صباح الفل. بزار اسمه فلفل اسود. اي والله، اتعدم يا عيني، ملحقش حاجة. فقالك هنا هو ما خدش باله انه يحافظ على المعلومات السرية ومراقبة اللي حواليه، ما عملش كده. طيب، التحليل النفسي. التحليل النفسي، بيلو كان مركز على المواصلة للهدف، كان مركز يوصل لهدفه، ولكن لم ينتبه بما يكفي إلى الأشخاص ومصالحهم. ما بصش واهتم باللي حواليه عايزين مصالح ايه، خدش باله من اللي حواليه خالص. يعني اهو قاعد فضح نفسه اصلا واتعدم، ملحقش حاجة يعني. هنطبق الكلام ده ازاي؟ في قصة تالتة لسه. هنطبق الكلام ده ازاي؟ يا عيونك الحلوة. إذا كان لديك شيء مهم لا تكشف كل المعلومات للجميع، وراقب من يعمل معك ومن يمكن أن يستفيد من نجاحك. يعني مين هيستفيد من نجاحي أكتر؟ حد وينسبه لي. فاكرين عادل إمام لما مش نكاح ده اللي هو عصابة حمادة وتوتو، عصابة حمادة وتوتو، فاكرينه؟ ده الفيلم لما هو يا عيني قعد يكتب أبحاث ويعمل، وجا صاحب الشركة نسبها لنفسه. صباح الفل. خلاص، ازاي هنستخدم الكلام ده اخلاقي؟ كن حذر واحمي معلوماتك وحقوقك. احذر اللي حواليك واحمي معلوماتك وحقوقك. القصة الرابعة. ايوه، خد المشروع. ما هو كده، ما هو احنا عندنا بيلو بيزار ده اخد ايه؟ اخد الاستكشاف بتاعه. وعندنا تسلا اديسون وجورج، الاتنين يعني خذلوه، يعني وعدوا وعود ما نفذوهاش. طيب، القصة الرابعة، بيتر برونوس. القصة الرابعة دي آخر قصة، بعدين هناخد التطبيق وخلصت كده. القصة الرابعة، بيتر برونوس ماله؟ كان رسام مشهور، كان بيرسم ومشهور. في نهاية حياته قبل ما يموت بشوية كده حلوين، كان مطلوب منه طلبات كتيرة قوي. كان مطلوب منه يرسم لوحات كتيرة، والناس بتتسابق، يعني الناس بتتسابق عليه. فايه اللي حصل؟ ابتدى ياخد الطلبات وابتدى يشغل فريق عنده
واحد يعمل الألوان مثلا الهدوم اللي في اللوحة، واحد يعمل لوحة من ناحية مثلا الزراعة، كل واحد يرسم حتة، وقبل ما يجي الزبون بتاع اللوحة يمشيهم كلهم ويقف هو يرسم بسرعة بسرعة بسرعة. عارفين التفنيشة؟ عارفين كلمة التفنيشة؟ بيفنش الشغل. اوكي، فالناس بتفتكر ان هو اللي رسم، لكن هو ما رسمش حاجة. فبيقولك ايه، بيتر بول برونوس ده مات. كان بيتر رسام مشهور. في نهاية حياته المهنية أصبح لديه عدد ضخم من الطلبات الرسم طبعا. اهو لا، ما قامش بكل حاجة، اهو لم يقم بكل شيء بنفسه. انا في كلمة هنا ناسية اكتبها. فلما استطعت، يعني لو هو قام بكل حاجة بنفسه مش هيستطيع يوفي الطلبات. فهو ما كانش بيعمل كل حاجة بنفسه. بيعمل ازاي؟ عمل نظام مرسمي، عمل نظام في المرسم بتاعه. نظام ايه النظام ده؟ كان عدد كبير من الرسامين، عمل نظام جوه المرسم بتاعه. كان عدد كبير من الرسامين، واحد متخصص في الملابس، وآخر متخصص في الخلفيات، وآخر في الجزء الأخير في اللوحة. وبعدين وهكذا كانت عدة لوحات تعمل في نفس الوقت. كان بيعمل لوح كتير في وقت واحد. وعندما يأتي العميل، عميل مهم، خدوا بالكم هو ما كانش بيظهر لأي حد. يخرج مساعدينه، يمشي مساعدينه كده، ثم يعمل أمام العميل بسرعة كبيرة، ويخرج العميل معتقد أن برونوس ده لوحده استطاع إنتاج كل هذه الأعمال. خلاص هو كده الناس اقتنعت إن هو اللي بيشتغل. نستفيد إيه بقى؟ نصاب زي تسلا. لا تسلا ما كانش نصاب، ده اسمه ايه، اديسون. اديسون اللي خلف الوعد. لا هو القانون كده. هو يا سعيد، انت ما حضرتش معانا القوانين. كل قانون روبرت جرين كل قانون عامل له قصص من الواقع. يعني انا كتبت قانون بجيب evidence او دليل عليه من الواقع. فهو روبرت جرين كل قانون، احنا دلوقتي في القانون السابع، دول 48 قانون، فكل قانون عليه القصص بتاعته، الاثبات. واصلك ولا لسه؟ عشان انت بس ما حضرتش معانا قبل كده. فهو بيقول لك الدليل على اللي انا بقوله ده القصة دي، والدليل على اللي انا بقوله ده القصة دي، والدليل على اللي انا بقوله القصة دي. فكل قانون له قصص. تمام؟ فبيقول لك هنستفيد ايه من الرسام ده؟ هنستفيد ايه؟ هو كده نصاب طبعا اكيد. هنستفيد ايه؟ هو اصلا ما انا القانون ده مش معاه. هنستفيد ايه؟ اجعل الآخرين يقومون بجزء بالأجزاء التي يستطيعون القيام بها، وركز انت في النتيجة. خلي الناس تشتغل، واللي يجيب لك قهوة يجيب لك، واللي ينظف لك الكرسي ينظف لك، واللي يلبسك البدلة يلبسك، واللي يمسك لك واللي يسوق لك العربية يسوق لك، واللي يشوف الفايلات بالنيابة عنك ويديك النتيجة النهائية يشوف لك. وركز انت على المهم والصورة النهائية. هو بيقول لك كده. فبيقول لك من الرسام ده تستفيد ايه منه؟ اجعل الآخرين يقومون. عشان كده بقول لكم القانون ده إداري 100%، إداري. القانون التاني كان تسويقي اللي هو السادس، إداري 100%. هو فعلا المدير مش لازم يشغل نفسه بكل حاجة. عارفين كلمة ديليجيت وتفويض
المدير لازم يفوض مهام، لازم يعلم موظفين ويشتغلوا بالنيابة عنه وهو يراقب كل الحاجات. فهو عشان كده بقول لك اجعل الآخرين يقومون بالأجزاء التي يستطيعون القيام بها، وركز انت على النتائج. النتائج اللي هي الفضل اللي احنا قلناها في أول القانون. الاستفادة من برونوس ده، لا بيضاعف تعبه ولا وقته. امال عمل ايه؟ اهو بيقول لك لم يضاعف عدد ساعاته ولا عمله، بل ضاعف عدد الاشخاص الذين يعملون معه. يعني خلى عنده فريق اكبر، خلى عنده ناس اكتر، ولكن شغله هو يعني الساعة هي يعني كان بينتج لوحات كتير في نفس الوقت. يعني هو مثلا عنده 50 لوحة بينتجهم، أحسن ما ينتج لوحة. ال50 دول في ساعة، اللوحة في ساعة لو هو لوحده. فهو كان بيعمل كده. فبيقولك ما ضاعفش وقته ولا مجهوده، لا ضاعف التيم، ضاعف الناس، بس ادى كل واحد الحاجة اللي هو مبدع فيها. يعني ده مبدع في الخلفية، اداله الخلفية. ده مبدع في الملابس، اداله الملابس، وهو عمل التفنيش الأخير. مش معنى كده ان انت مثلا ما تبقى حمار وما بتفهمش وتشغل الناس، لازم تكون فاهم كل ستيب. عشان كده يقولك رجال الاعمال بيخلوا ولادهم يشتغلوا في شركات تانية، يتعلموا وبعدين يجوا. ايوه. القانون ده كده خلصنا القصص بتاعته. كده خلصنا القصص بتاعته. مفاتيح القوة بتاعته بيقولك الفضل، احمي الفضل في عملك. يعني خلي بالك ان انت تحمي النتيجة النهائية. استفيد من عمل الاخرين، استفيد من اللي بيشتغلوا معاك. لا تهدر وقتك وطاقتك، اهو بتفاصيل مش مهمة. ما تضيعش وقتك بحاجات ممكن غيرك يعملها، ممكن تفوضها لغيرك يعملها. ما تضيعش وقتك. حد بيعرف يلبسك الجزمة وانت ماسك كوباية شاي، خليه يلبسك. ما تضيعش وقتك. فوفر وقتك في الاشياء المهمة. انا الكلام ده هوجهه لأي مدير. لا تكن ساجد غبي. لا تبقاش ساجد. الكلمة اللي دي اسمه ايه؟ بيقولوها ايه بالانجليزي؟ ساذج. ساذج. هناك دائما اللي بيحاولوا يستفيدوا منك. ما تبقاش الكلمة اللي انا مش عارفة اقولها دي. اللي هو بيقول لك عليه لا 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 لا. ايوه كلمة ساجز دي. ما تبقاش نايم في البطيخ بالعربي. مش عارفة انطقها اصلا. س... ما هي قدامي هي. ساج. ما تكونش اهبل. حلوة كده. ما تبقاش اهبل. احنا دايما بناخد كل قانون، بناخد تعريف القانون، بناخد معنى فكرة القانون، بناخد ليه روبرت جرين عمله اصلا، وبناخد القصص اللي هي الايفيدنس او الدليل عليه، وبناخد التحليل النفسي، وبناخد التطبيق في كل قصة تحليل نفسي وتطبيق. طيب بناخد مفاتيح القوة في بقى حاجة اسمها ايمج، صورة رمزية. يعني هو عارفين الصور اللي بتبقى في بيوت الشعر زي كده، اسمها الصورة الرمزية. مالها؟ بقولك علشان اعرف اشبه لك الكلام ده. مش انا قلت لك ان احنا في غابة في اول القانون؟ انا قلت لك ان احنا في غابة. هو بيقول كده في ناس بتصطاد وفي ناس بتقعد علشان تاخد المجهود. قلت لك كده اول القانون. ايه بقى الصورة الرمزية؟ قالك النسر. ماله النسر؟
قال لك النسر هنا يمثل الشخص الذي ينتظر الآخرين يقومون بالعمل ثم يستفيد هو من النتيجة. وصلت الصورة الرمزية ليه هو أصلا شبه بالغابة في الأول. قال لك مثال على كده بقى الايمج. احنا طبعا كنا قايلين على قبل كده على السلطعون، وقايلين على الشمس. اول قانون قلنا ما تظهرش اكتر من مديرك، ده برضو كان اداري. فقلنا الشمس لما بتطلع النجوم بتنزل، فاكرين ده القانون ده. كمان الصورة الرمزية بتاعته شبهها بالنسر اللي بيستنى الحيوانات التانية تصطاد وهو ياكل. هو بيقولك اهو النسر هنا يمثل الشخص الذي ينتظر الآخرين حتى يقومون بالعمل ثم يستفيد. لا ده هو ده مشنكاح اللي قال عليه عادل إمام. اللي هو حمادة وتوتو. والله أنا ما عارفة أي نسر. هو في نسر. هو في نسر. وراجل هنا مات من زمان يعني. المهم، طب الصورة دي بتورينا ايه؟ الصورة دي بتورينا ايه؟ الصورة بتعطي فكرتين. الصورة دي بتدينا فكرتين. احمي نفسك من النسور، ثم عندما تكون في موقع قوة. خد بالك حتة موقع قوة دي انا هجيلها بعد شوية، يعني القانون ده فيه استثناء، فالاستثناء هجيله بعد شوية. فبيقول لك هو في حتتين الصورة دي، احمي نفسك من النسور، وثم لما يكون عندك موقع قوة اعمل ايه بقى؟ تعلم كيف تستخدم الموارد الموجودة حولك. لما تبقى في موقع سلطة او قوة استخدم الموارد اللي موجودة حولك. طيب هو فين الاقتباس؟ احنا في كوتيشن بنقولها في البث. الاقتباس هو هنا جرين ما جابش اقتباس من بره، كوتيشن authority هي كده اوكي، مقصورات يعني. بيقول لك هو خد الاقتباس من توماس اديسون. هو خد الاقتباس، فبيقول الجميع يستفيدون من اعمال وافكار الاخرون. توماس اديسون بيقول كده، ولكن الفرق هو أن بعض الأشخاص يعرفون كيف يفعلون ذلك. في أشخاص بتعرف تعمل كده ويحولونه إلى نجاح ليهم، يعني بيعملوا كده بيحولوه لنجاح ليهم، هو مش بتاعهم. في ناس لأ ما تعرفش تعمل أوكي. ويظهر أيضا شكسبير ومين؟ نيوتن وشكسبير. مالهم دول؟ عندهم كل واحد حاجة يعني. نيوتن بيقول ايه؟ نيوتن بيقولك طبعا اشخاص عظماء لم يبدأوا دائما من الصفر، ما بدوش من الصفر. يعني بيقولك هنا اوعى تبدأ من الصفر، يعني انت عندك بناية كملها، عندك مطار حدثه في العموم، يعني عندك طريق رممه، عندك ما تبتديش من الصفر. اي حاجة ما تبتديش من الصفر. عندك شركة اشتريها جاهزة ما تعملهاش، بقولك ما تبتديش من الصفر. احنا برضو في الاقتصاد بنقول الدفعة الاولى دي. كان عندنا مثال الطيارة، الدفعة الاولى دي اصعب دفعة، بتاكل. ما تروحش ارض صحراوية وتبتديها من الصفر زي ما انا عملت، متعملش كده. لا اشتريها معمولة. طيب والله مش عارفة، هكمل بس وهرد عليك. فبيقولك دول ما بدأوش من الصفر، لا نيوتن بدأ من الصفر ولا شكسبير بدأ من الصفر. طب عملوا ايه؟ بيقولك بنى على معرفة العلماء الذين سبقوه. مين؟ نيوتن بدأ على معرفة العلماء اللي سبقوه.
ما احنا كنا عارفين ان وقعت التفاحة وهو اللي ابتدى يشتغل. يعني ايه الجديد ده؟ انا اول مرة، انا عن نفسي كسناء اول مرة اعرف الكلام ده. ولكن احنا بنتعلم مع بعض يعني. فبيقولك ان نيوتن ده بنى على معرفة، ركزوا على معرفة ايه؟ علماء الذين سبقوه. تمام. شكسبير عمل ايه؟ استخدم قصصا ومصادر أدبية سابقة. استخدم قصصا ومصادر أدبية سابقا. يعني ما جابش، عملش ظاهرة، لا، جاب حاجة قديمة واستخدمها. زي اللي كان بيسألني في البث، أنا بسمع البث بتاعك عشان أنا بكتب قصص، اللي جالي أول البث. هو طبعا هياخد الكلام ده يكتبه بطريقته أو أي مكان يعني، بس مفيش حد بيبدأ من الأول. واللي بيبدأ من الأول ده حتى في الرسائل بتبقى ظاهرة، زي اللي هو بيكلمني على الرسائل وبيكلمني على المصادر. انت كان الدكاترة بينصحونا ما نعملش الرسالة من البداية، لا، ناخد من اللي قبلينا. لان مثلا لما تبقى مثلا ظاهرة جديدة ما يبقاش ليها مصادر، متعبة جدا جدا، ان انت بتبتدي تدور لها على مصادر ما بتلاقيش. طيب، الفينومينوم اللي هي الظاهرة يعني. المهم، خلاص، احنا قلنا الاقتباسات وقلنا ايه اللي بيظهر من القانون ده. فانت دلوقتي لو انت هتعمل اي عمل ما تبتديش من الصفر. احنا اتعلمنا ان احنا نحمي حقنا والنتيجة النهائية تتنسب لينا، ونثبت حقنا في حقوق ملكيتنا او فكرنا او الكلام ده. كمان هنا بيقولك ما تبتديش اي حاجة من الصفر. روح اشتري فندق، روح اشتري شركة، روح اشتري ارض معمولة. ما تبتديش من الصفر عشان هتاكل منك كتير وقت ومجهود وكل حاجة. خدوا بالكم انا ما بقولش حاجة من عندي، قانون. انا مش عارفة اللي بيضحك ده بيضحك على ايه، بس ما عليه. طيب، استنوا عشان لسه في، هل في ريفيرس سيل؟ هل في استثناء؟ في حد هنستثناه من القانون ده؟ في في هو بيقولك ما تبدأش من الصفر. انا بقى بقعد اقول لك اي امثلة، انت بقى شوف انت بتشتغل في ايه. ما تبدأش في الصفر، خلي الناس تساعدك. طيب، بس انت طبق القانون بطريقة اخلاقية زي ما بقولك، ما تسرقش مجهود الناس. الاستثناء اهو، الاستثناء اللي انا هقوله بيقولك ايه الاستثناء ده؟ ايه؟ هناك اهو يجب الانتباه. انتبه للكلام ده، لازم تاخد بالك وانت بتطبق القانون ده ان في استثناء. ايه؟ ليس من يعني ليس من الحكمة ان انت تاخد مجهود الاخرين. مش حاجة كويسة يعني. هو ما قالش سرقة هنا، وبقولك ليس من الحكمة. ليه بقى؟ فإذا كنت ضعيف، قوتك ضعيفة، إنسان يعني مش ذو هيبة يعني وقوة زي أديسون وزي تسلا كده، فأنت هنا هتبقى إيه؟ إذا كانت قوتك ضعيفة فقد تبدو أخذت فضل الآخرين. يعني إذا أنت كنت موظف على قده فأنت كده بتتحايل فتاخد فضل الناس، تاخد تعب الناس. طيب، فقد تكون جشعا مزيفا إيه؟ ضعيفا. أنت كده إنسان مش كويس. ولذلك يجب أن تعرف متى تأخذ الفضل، إمتى هتاخد النتيجة، ومتى تتركه وتشاركه للآخرين. ليه؟ علشان انت لو ما عملتش كده هتاكل حق الناس، والناس مش هتثق فيك ومحدش هيشتغل معاك. هيقولوا ده بكل حاجة بينسبها لنفسه، احنا مش عاملين معاه حاجة.
مثال، هنري كاسنجر ده، الراجل ده هنري، الراجل ده سياسي. كاسنجر، هنري كاسنجر ده ماله؟ كان زيارة ريتشارد تاريخية إلى الصين. كانت زيارة ريتشارد ده تاريخية للصين. كان معاه مين؟ هنري كيسنجر، ده سياسي مخضرم، اللي هو عامل الكتاب ده، النظام العالمي. اوكي؟ كانت زيارة ريتشارد اللي فين؟ تاريخية إلى الصين. فكرة مهمة بالنسبة لإيه؟ لريتشارد ده. أهو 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 النظام العالمي. هو كان سياسي مخضرم. ماشي؟ ماله؟ ولكن الزيارة كانت ناجحة جدا اهو، ولكن نجاح الزيارة احتاج إلى مهارات من دبلوماسية هنري كيسنجر عشان الرحلة دي تكمل و... و... وتنجح. كانت محتاجة لمهارات مين؟ هنري كيسنجر ده. ولكن ومع ذلك عندما جاء الوقت للفضل، يعني جاء مين اللي عمل كده؟ مين اللي نجح الزيارة دي؟ ترك كاسنجر لريتشارد الجزء الأكبر من الفضل. قال لا، ده هو بقى يعني، لا مش أنا، مع إنه هو اللي عمل. هنا بيقولك لما تكون أضعف حاول يعني إيه، لازم الأول تكون قوي عشان تاخد الفضل للنهاية. ولم يكن يريد أن يظهر وكأنه يحاول يأخذ مكان رئيسه. هو هنا ما حاولش ياخد مكان رئيسه، لا هو ساب هو طبعا صاحب الفضل في الدبلوماسية بتاعته، بس ما حبش ياخد الفضل من رئيسه، انه عارف قدره زي ما بيقول. رحم الله امرئ عرف قدر نفسه. طيب، لم يكن يريد أن يظهر وكأنه كأنه يحاول يأخذ مكان رئيسه. خد الفضل من الذين تحته. خد الفضل من مين؟ من اللي بيشتغلوا تحته، مش من اللي فوق. أهو، وأعطى الفضل لمن فوقه عندما ذلك كان في مصلحته. ده اللي هو عمله في مصلحته. مش عارف. التطبيق العملي. التطبيق العملي هنطبق الكلام ده ازاي؟ اللي هو اسمها ايه، اللي هو الهندي اللي سرق الجوهرة ده، اسمه ايه؟ اسمه ايه؟ اللي هو الحرامي الهندي. التطبيق العملي. التطبيق العملي المعاصر. طيب، في البيزنس بدل أن تعمل إدارة وتصميم وتسويق وحسابات وخدمة عملاء، بدل ما تعمل كده، ما تعملش كده أصلا. بدل ما تعمل كده في البيزنس، بدل ما تعمل إدارة وتصميم وتسويق وحسابات وخدمة عملاء، ما تعملش ده. هتعمل ايه؟ رؤية وقرار وإدارة بس. الفيجن بتاعتك والقرار بتاعك والإدارة. مش عارفة والله. طيب. في صناعة المحتوى، لو انت بتعمل محتوى يمكن تعمل ايه بقى؟ يمكن ان يكون لديك كاتب
بحث أفكار، محرر، منتج، محلل أرقام وأداء، محلل أرقام وأداء. وإنت تركز على إيه؟ فكرة، ظهور، ترند، اتجاه عام. فكرة، ظهور، اتجاه عام. لو انت صانع محتوى. البراند الشخصي، يمكن أن يكون هناك فريق كامل خلف الكواليس في البراند الشخصي بتاعتك، ولكن الجمهور يرى صاحب البراند. انت اللي المهم أن يكون دور الفريق معروفا، وألا تنسب عملا لم تقم به. تعملش حاجة، ما تنسبش عمل انت ما عملتوش. في البث ده، في البث انا طبعا انا اللي بقوم بكل ده في البث ده، بس هو بيقول لي ما تعمليش كده يعني. انت في البث المباشر انت امام الكاميرا، انا اهو موجود اهو، والمفروض يبقى ايه ده؟ المفروض يعني اللي هو مش حاصل يعني انا قدام الكاميرا، وخلف شخص للتعليقات، وشخص للصوت، وشخص للمشاهدات، وشخص لمقاطع، وشخص لتحليل النتائج. انا ما عنديش ولا اي حاجه من دي شنو اسمي سناء. خلصنا الخلاصه. الخلاصه ايه الخلاصه يا سناء؟ الخلاصه خلصنا خلاص، الحمد لله. الخلاصه هنا بيوجعني. الخلاصه القانون السابع: لا تفعل كل شيء بنفسك، واستفيد من وقتك ومهاراتك، واحمل فضل شغلك. يعني احمي النتيجة. احنا قلنا الفضل دي النتيجة، خلاص. فانت دلوقتي هتعمل ايه؟ ما تعملش كل حاجة بنفسك، وهتستفيد من قدرات ومواهب وخبرات وكل حاجة ومهارات الناس التانية، هتستفيد بيهم. زي مين؟ زي الرسام كان بيفنش آخر حاجة بيدي التفنيشة الأخيرة دي، فبيقول لك اهو: ولا تسمح للآخرين بسرقة إنجازك. زي مين؟ زي تسلا. ولكن عندما تكون الظروف تتطلب منك مشاركة الفضل مع الآخرين، اعطي لمن هم أعلى منك. زي مين؟ كاسنجر. ويقول لك لما يكون الأمر بيتطلب منك ان انت اضعف، لا ادي الفضل لمن ايه؟ من اعلى منك اهو. طيب زي مين؟ هنري كاسنجر لما عمل مع ريتشارد. طيب بسم الله. القوة هنا ليست في العمل الأكثر. اجعل العمل والوقت والمهارات تعمل لصالحك. يعني زي الرسام كده، بدل ما ياخد في اللوحة 20,000 ساعة، ممكن ياخد فيها ثواني. واحد هياخد باله من الخلفية، واحد هيلون اللبس، واحد هياخد باله من الكذا، وخلص كده. خلصنا القانون السابع. Any question؟ أي سؤال؟ كده خلصنا قصتنا البوليسية، الفصل اللي هو رقم 21.
ورديت عليكم تقسيم البث علشان اللي مش فاهم. ببدأ أنا بقصة وبعدين أرد، وبعدين ببدأ بكمل القانون والكوتيشن وكل حاجة، وبعدين برجع تاني. دلوقتي أنا معاكم. أي أسئلة؟ أنا عارفاكي يا زمزم، صح؟ زمزم؟ المؤهل والخبرة، بكمل الدكتوراه. خبرة في عمل يعني؟ لا، أنا بعمل بيزنس لنفسي. والله سعيد إن شاء الله بفايدة، بس إن شاء الله أكون يعني قدرت تستفيدوا مني. لا، ويكون فعلا إني أنا قادرة إن أنا يعني أخليكم تهتموا بالموضوع. يا رب يسعدك يا زمزم، تكرم عينيك. احنا كده خلصنا القانون السابع. والله يا زمزم انا بتبسط لما بشوفك، عشان بقى انا عايزه يبقى في بنات كمان. وبتبسط ان انا بقدر ان انا يعني قادره اني انا اوصل للشباب والكبار والبنات وسيدات الاعمال. يعني هتبسط قوي، هحس بالنجاح اللي انا بعمله ان شاء الله. والنبي يا سيد ربنا يكرمك. والله اصل انا ايه، بحاول ان انا اجيب خلاصة الكتاب. يعني انا مش عايزة اسرد وبس، انا عايزة اسرد حاجة مترتبة متسلسلة. انا الكتب بتاعتي لما كنت زمان بذاكر بعملها كقصة. الكتب بتاعتي يبقى هو لما عمل كده سوى كده فحصل كده، فبناء على كده وصل لكده. كتب مذاكرتي انا بعملها كسلسلة عشان احفظ. ف... فانا بحاول ان انا اديكوا الحاجة بطريقة ما انا كنت بذاكر زمان. الخلاصة يعني انا مش بحاول ان انا اقول لكم، يعني انا بقول القانون وبقرا تاني. يعني يمكن في حاجة غلط او حاجة بتأكد من القراية مرة تانية، بقرا معاكم تاني. يعني انا بشرح واقرا واتاكد تاني معاكم انه في سنه غلط، في كلمه غلط، في مثلا عالم انا نسيته، ابتدي ان انا اراجع معاكم تاني علشان المعلومه توصل صح. يعني عجبك؟ ان شاء الله يكون عجبك. بس والله فعلا لو غطيته ابقى هايله. يعني هتبسط من قد لنفسي. عارف، هشرب كوبايه ليمونات. اصل انا من النوع لما بعمل حاجه او مثلا بروح امتحان وارجع مبسوطه منه، باكل شوكولاته، بروح اكل بره. يعني ببسط نفسي، يعني بكافئها. اتمنى. انا بحاول انه قد ما اقدر يعني اقول معلومه تستمتعوا بيها. مش بس بقول معلومه، لا، اكون سلسه. يعني بنحكي اخوات. والله العظيم، والله وبكلمكم بجد، اقسم بالله انا اخويا كان في الثانوي العام. اخويا قال لي بصي يا سناء، انا مادة الاقتصاد دي انا مش فاهمها خالص. جبت مادة الاقتصاد وفضل نايم على بطني، كان صغير يعني ثانوي عام. وقعدت طول الليل احكي له. بيقول لي قفلتها. والله قفلتها. قلت له انا يعني ما احاولش اجيب الحاجات اللي ملهاش لازمه. الزبده البونبونيه فين كده يعني. الخليجيين بيقولوا هاتي الزبدة، هاتي من الآخر. بس أنا يعني برضو بحاول إن أنا أجيبها بطريقة قصص وكذا وكذا وكذا، عشان القانون لوحده كده
ايه طيب عايزة تقولي ايه؟ وبحاول اعيد وازيد علشان تحفظوه. يعني انا كل اللي انا بعيده وازيده علشان تحفظوا فكرة القانون نفسه. هو ايه اللي بيدور حوالين الكلام ده؟ هو القانون 3 4 كلمات، بس ايه ده كله؟ الراجل ده كاتب ده عبقري والله. انا حبيت الكتاب. انا ده قانون السما، بس انا حبيت الكتاب. هاتي الزيت من الزبدة فين؟ انا بونية. فانا منين؟ من اسكندرية. آه... طيار حزين، مرحبا. هاتي الزبدة، ايوه هاتي الزبدة من بقالة. الحمد لله يا طيار. يا رب يساعدك. طيب احنا يا ذكرتي في مسرحية شكسبير. انا يا زمزم، في حاجات مبقاش عايزة اخدها. يعني في حاجات وانا بكتب، انا بكتب ها، وانا بكتب، انا بكتب اوكي. بصي بصي، انا بكتب اوكي. بصي، في حاجات بقى قول ما تستاهلش، يعني مش عايزة اكتبها. فلما بعمل كده بلاقيها مهمة، بتخدم الموضوع، فبحاول اختصرها بس مش بحذفها. والله هو ممكن تكون مختصرة بس موجودة. ممكن بحاول اختصرها بس ما احذفهاش. انا عايزة اقولك ان انا ساعات بقعد ادور على محتوى مشابه علشان اجيب القصص، بلاقيها مش ترتيب مخي. يعني حتى لو استعنت بشات جي بي تي، حتى انا عايزة ترتيبة معينة علشان اعملها سموث كده. الفكرة نفسها. والقانون ده كان بيقول ايه؟ ده القصة كانت بتقول كذا. ده هنري كان في استثناء انه انت اوكي انسب الفضل لنفسك بس الاعلى منك لا. يعني ركز، لان هنا مصلحتك هتبقى في خطر يوم انت تنسب فضل لنفسك، فمصلحتك هتبقى في خطر. هيشيلك. مش احنا قلنا ما تنورش اكتر من مديرك في اول، اهو في اول قانون اهو. اهو ما تنورش اكتر من مديرك اهو. never outshine اهو. فهو هنا برضو بيرجع يقولك على القانون الاول، بيأكدهولك، بيقولك ان ده استثناء انا ما كنتش عايزة اخده كاسنجر، انا ما كنتش عايزة اخده. بعدين قلت اذا ده الحاجة اللي بتنفي ان القانون ده امتى ما يشتغلش معاك. يعني انا اديتك حبوب معينة، قلت لك ما تاخدهاش في الوقت ده عشان مش هيبقى لها تأثير، فكان لازم اكتبه. انت بقالك 10 دقايق، انا بقالي دخلت على 3 ساعات يا ابني. انا من الساعة 5 وشوية هنا. انت عايزني اشرح ساعتين 3 فاتوا؟ اكيد بتهزر انت. ده انا مت. ده انا طافية المراوح عشان صوتي يوصل. بتهزر والله. والله طافية المراوح عشان صوتي يوصل والله. ليش ما ارد؟ لا ارد على راسي والله. لما بكون بشرح ما بردش، انا اسفه ليك كرم.
مرحبا يا كرم. فخلصنا كده القانون. كان في حد بيسألني على الريفرنس بتاعي، وانا قلت له في ال ايه يعني اديني الزبدة. لا والله ما اقدر، والله على عيني يا بلوك. صعب، بص قد ايه. ده القانون السابع بلوك، القانون السابع من ده الكتاب، على عيني وانا. المهم، طيب عايزين نعمل حاجة بقى، نرد على الأستاذ وحيد سواح الورد. نرد على الأستاذ وحيد. مين عايز يسألني ايه قبل ما اقفل بقى، عشان انا كده بفنش. مين عايز يسألني ايه؟ ده الوقت بتاعكم على فكرة، ده الوقت بتاعكم انت. سعيد الكتاب هذا في بلاء والله سعيد، بس حبيته. انا هخلصه يعني هخلصه. بص يا سعيد، انا هنا على البثوث دي وراهنت على نفسي سنة، مرة في الأسبوع، مرتين في الأسبوع، مرة كل 10 أيام هطلع. راهنت نفسي على سنة. الكتب دي نشرح أغلبها إن شاء الله يعني. موضوع السيولة والربحية أنا. لا ده الدراسات كتيرة قوي. هو أنت أصلا بالعربي ولا بالإنجليش؟ أنت بالعربي ولا بالإنجليش؟ ده الدراسات كتيرة قوي. انت عايز معادلات ولا عايز ريفرنس ولا عايز ايه؟ ولا ليتشر ريفيو دي، ولا انت عايز ايه؟ الريفرنس اهو. يا ربي يسعدك. اقرأي كتب نابليون. والله فيها ايه كتب نابليون دي؟ اللي هو نابليون بونابرت. هشوف. هو كتب ايه اصلا؟ الحملة الفرنسية يا شيخ، حرام عليك. ده انا خلصت التاريخ بالعافية. سؤال دون اجابة. ايه السؤال اللي دون اجابة ده؟ بص يا وحيد، انا اقول لك على حاجة. انا مش هشرح لك مادة، اوكي؟ ان احنا بناخد في الماستر، لو انت طبعا دارس، بناخد في الماستر بناخد كوارتر ده بناخد فيه مادتين، كوارتر اللي بعده بناخد مادتين على حسب تخصصك في المواد. بعد ما بتخلص الام بي اي في المواد بتاخد بناء عليها طبعا انت بتاخد الكور الاول. انا مش عارفة انت في اي بلد، اوكي؟ أنا مش عارفة، بس انا مشيت الستيب دي بس عشان انا اشرح لك مادة او اشرح لك، ده صعب جدا، اوكي؟ علشان اقول لك تأثير السيولة على الربحية. كتير مواد درسناها علشان نطلع ده. كمان في معادلات عملناها، يعني في معادلات. فانت دلوقتي لو انت بتتكلم على مراجع، فانا قلت لك طريقة المراجع احنا بنعملها ازاي. فانت خدني ستيب باي ستيب. المراجع بناخدها بالطريقة دي. بناخد مادة معينة، او انت عايزني اشرح لك مادة بعينها. انا بشرحش مواد الماجستير، ما جربتش اشرحها. يعني انا جربت اخد من واحد، يعني في دكتور شرح لي،
في دكتور، يا دكتور، او في مثلا انت مثلا عايز بسم الله، عايز فاينانس، انا هنا جبت دكتور مدير بنك، انا شرح لي عشان ابقى عارفة اطلع المعادلة ازاي. عادل امام. انا بقول نابليون بونابرت. فاحنا لما بنعمل رسالة ما فيش حاجة اسمها نشرح مواد، في حاجة اسمها نعمل رسالة، بناخد ونكتب على بناء على اللي سبقونا، بنطلع المعادلة الجديدة بتاعتنا بس مع السوبرفايزر والدكتورة. يعني احنا بيبقى عندنا دكتورة او دكتور، والمشرف اللي هو البروفيسور، السوبرفايزر ده البروفيسور. فانت اذا لسه بتدرس مواد، انت ازاي بتعمل رسالة؟ احنا بنخلص المواد تماما، ان انا واخدة 3 شهادات، شهادة كور، شهادة كور دي اللي انا مثلا كنت تخصص اقتصاد، وبعدين بقيت تخصص إدارة أعمال، فاينانس تحديدا. شهادة كور، شهادة الام بي اي اللي هي المواد خلصناهم. بعد كده الرسالة بيبقى معانا دكتور سوبرفايزر، بروفيسور يعني، ودكتورة مش بروفيسور، دول بيختاروا عنوان الرسالة وبيشرفوا عليا وأنا بكتبها. فأي حاجة هم بيوجهوني، هم مش أنا، مفيش مواد كده أنا بدرسها. فانت وحظك، يعني في ناس قعدت 9 سنين تكتب في الرسالة، ليه؟ ان الدكتور بتاعهم الرسالة نفسها بيختلفوا على العنوان بتاع الرسالة، هو والدكتور معندين في عنوان الرسالة. فانت دلوقتي زي ما انا قلت لك، هي مش شرح مواد، انه احنا اوريدي واخدين المواد مع دكاترة كبار، واللي ما بنفهموش بناخده في كورس. انا مثلا في الفاينانس كان مدير بنك بيشرح لي. وبناخد مادة اسمها literature review. المادة دي عميد الجامعة هو اللي بيشرحها لنا ازاي نعمل رسالة، ايه العمدان بتاعت الرسالة بتتبني ازاي. اوكي، دي العميد هو اللي شرحها لنا literature review. اوكي، بص، مش انا، بص، فدي ما اخر مادة كنت انا، فانا اصلا مش عارفة انت بتبدأ اسمها ايه. اوكي، دي اناليسيس يعني، اهي فاينانس ستيتمنت. اوكي، فمش انا اللي بشرح الكلام ده، ولا انا هشرح مادة. واحنا اخر مادة بناخدها ازاي نعمل رسالة، يعني اخر مادة احنا بناخدها ازاي نعمل رسالة، وده اللي شرحها لنا، ده اللي شرحها لنا الدكتور اللي هو العميد. فاهم قصدي؟ دور النشر. ده حقيقي. هو مين اللي بيقول يا إلهي ده؟ ده حقيقي، انا بتكلمش انجليزي بقالي دلوقتي 3 سنين، ده حقيقي، تعلمني. مش عارفة اقولها. عايزة اخد كورسات براكتس، ايوه ده حقيقي. هو انت فاكر لما تكتب لي حاجة سلبية انا هزعل؟
بالعكس أنا بحسن من نفسي. لا وأنا عارفة عيوبي أساسا يعني. بيس. بيس يا مان. إن شاء الله يسعد يا رب. ليش أنا قلت لك أنا أنا بعلمكم بالعربي. دي مش كلام انجلش، دي مصطلحات اكسبريشن. ملاش الاكسبريشن والدراسة ملهمش دعوة بكلام الانجليزي. الانجليزي ده لغة. الاكس بسم الله. الكلام الانجليش حتى انا قبل كده سألت فيه حد دبلوماسي يعني انه انا مش عايزه اعمل الماجستير بالانجليش علشان انا ما بتكلمش انجليزي كويس. فرد قال لي نفس الكلام، قال لي ايه اللي دخل الانجليش في الاكسبريشن والحاجات دي؟ ايه اللي دخل الدراسة في اللغة؟ انتي مصطلحات معينة بتحفظيها وخلاص. يعني مثلا تجارة انجليش بيتكلموا انجليش خالص. انت مواد بتدرسها بالانجليش. انا اقتصاد عربي، يعني انا دارسة الاقتصاد بالعربي، ولكن لما جيت عشان اعمل الماستر قالوا لي خديه بالانجليش. يا رب يساعدك يعني. الاتنين. تحليل كمان، في تحليل يعني. ازاي اصلا اثرت، فلازم احلل. كان في هنا انا كان معايا حاجة هنا. بص، دي الاخطاء اللي طلعت في الرسالة وانا بناقشت. ده التصليح بعد ما ناقشت. وصلك؟ تمام. مع ان دي حاجات سرية ليا، مش المفروض ان انا اعملها كده علن، بس يعني علشان انت طلبت مني فانا قلت لك على راسي. مالها يا برن؟ يلا هسيبكم على خير. ان شاء الله يكون الشرح كان مفيد، وان شاء الله كنت خفيفة على قلبكم، عشان خلاص مش قادرة. ولكن اللي كتب تعليقات سلبية كتر خيره، هو اللي كتب تعليقات إيجابية على راسي. والاتنين أنا تمام. أنا بحاول قد ما أقدر أكون أسلوبي راقي قد ما أقدر إن شاء الله، ودايما. وبحاول قد ما يعني حتى اللي بيقول كلام مش بيعجبني بحاول يكون أسلوبي راقي وأرد عليه، حتى لو حذفته أنا بكون رد عليه.
يعني أنا برد عليه وبعدين بحذفه برضه. ليه؟ لأن أنا الحمد لله يعني قد ما اتربيت، قد ما اتعلمت، قد ما كل ده، الزبالة لما بهزها بتطلع ريحة. أنا ده حاجة أنا في قانوني. عمري ما احط عقلي بعقل ناس خايسة زي ما بيقولوا اخواننا الخليجيين. عمري ما بحط عقلي بعقلهم، ولا عمري هتشككني في نفسي خالص. انا عارفة بعمل ايه وبقول ايه، والحاجات اللي انا ببقى عايزة ما اقولهاش، والحاجات اللي ببقى عايزة اقولها بتكون سهلة عليا. واللي بيغلط او بيشكك او كده، طبعا لان مر عليه كتير ناس مش كويسة، فأنا بعذره طبعا، أكيد معذور. آه، قد ما أقدر أفيد، وقد ما أقدر ما أدورش. يا اسمك ايه انت؟ مش عارفة احذفك ولا اعمل فيك ايه، ولا كأني مش عايزة ارد عليك. عايزة اقول لك آم، اشكالك اللي بتقعد معاهم. صباح الورد على راسي يا برنت. صباح الورد. صح يا صح يا زمزم، يا احلى اسم في الدنيا. ان شاء الله نروح لها ان شاء الله، يا رب يكتب لنا نشربها في بلدها يا رب. فين يا أحمد؟ صباح الورد محمود. صباح الورد. هشوفه فين، بس حط لي اسمه كامل، اسم الكتاب. طيب هو كاتب كتب كتير؟ انا اول مره اعرف انه بيكتب اصلا. والله. انه الميك اب، فين الميك اب؟ فين الميك اب؟ بلاشر يعني؟ بس بلاشر. بلاشر والله اسمها ايه البلاشر دي؟ بلاشر سودة صغيرة كده. مش بحط ميك اب يا اسمك ايه؟ على عيني اقول لك الميك اب، بس انا ما اعرفش، مش بحط. بلاشر دي هي الصغيرة دي البلاشر، بس مش فاكرة اسمها والله. يعني انا بخاف على بشرتي من الميك اب يعني، والله بخاف على بشرتي، بس بلاشر بس. لا بلاشر بس. عايز نشر علمي؟ انا نشرت في امريكا. عايز الجريدة؟ انت ايش عرفك ان انا بصرف على الارض؟ قول لي يا براند. شكرا يا احمد. لا هو ناس ممكن تفتكر اني انا بحط، بس انا بحط بلاشر بس عشان انا لوني اصفر. بحب الاضاءة الصفراء، وبس بحط بلاشر عشان ممكن ابقى عيانة.
فروة. انا بقول لك. لا ما اعرفش انا بدون مقابل دي. انا دافعه $100. 2000 2000 و كام 2021 دفع $100. معرفش دلوقتي كام. اصلا المادة لما انا كنت باخد في المادة في الماجستير كنت بدفع لها 4500. اخر كورس خدته كان 6500. اخر كورس كان فاينانس 6500. فما معرفش ابو بلاش ده. محتوايا قراية كتب، بقرا قصة أول البث وقراية كتب. احنا دلوقتي في الكتاب ده، وبعد كده كوتيشن، وبعد كده بقى مع الناس على راسي يا إبراهيم، تكرم عيونك، شكرا على الكلام الجميل. صح، انت معاك حق والله. ما انا ساعات ببقى لما بشرح وبقرا تعليقات سلبية ما بعرفش اشرح، فما بقراش. اخلص كل القراية اللي انا عايزة اقولها والشرح اللي انا عايزة اشرحه، وبعدين ارد. المشكلة مش في النطق بتاعي سواء انجليش او عربي، انا الكلام الكبير ما بعرفش انطقه، يعني مش انجليش بس يعني. والله يا سيد انت على حسب نوع الكتاب، عايز كتاب ايه؟ تسويق، عايز كتاب علم نفس، عايز كتاب ايه؟ ربنا يساعدك يا محمد. عايز كتاب تسويق، عايز كتاب قصة، عايز كتاب ايه؟ عايز كتاب إدارة، leadership، عاجبني قوي. عايز كتاب مال استثمار، عايز كتاب ايه وانا ارشحك؟ حب؟ لا والله مش عندي. ما بحبش اصلا. السلم السحري للنجاح. صدق بالله ولا اي كتاب في الدنيا هيفيدك قد ما انت عايز توصل لهدفك، ولا كلام الدنيا ولا نصايح الدنيا هتفيدك قد ما انت هتوصل للمفتاح من ما بين السطور. ما بين السطور كده هتوصل للي انت عايزه. يعني انا ممكن واحد يكون بيقول لي حاجة قصده يضرني وهو بيفيدني، لاني انا عايزة اوصل لحاجة، وصلت الحاجة دي من بقه من غير ما يقصد. فبيقولك حتى الاستفادة هتستفيدها او رزقك هتاخده ولو على ظهر عدوك. ف سوفت. نعمة. نعمة. بستخدم فرشة سنان ناعمة. انت والله. طب قول. طيب استنى ابراهيم، مستثمرين. والله ابراهيم انا ببقى عايزه ارد عليهم الاول. بتبقى وجعاني الكلمه، عايزه ارد انه انا يعني ليه انت بتقول كده.
وفي نفس الوقت علشان ما حدش يقول ان انا مش قلبي جامد ارد، لا انا قلبي جامد ارد وواثقه في نفسي كويس قوي. ولكن بعد كده بحط لهم بلوك، بس برد الاول. مش عارفه هو المفروض ان انا ما اردش خالص، بس انا بشوف انه انا لو ما ردتش وانا برد بادب، هو قليل الادب او هي، بس بشوف لو ما ردتش انت مثلا او غيرك هيشوفني ضعيفه. انا مش ضعيفه، انا محترمه، انا مؤدبه متربيه، لكن مش ضعيفه. وبعدين حتى ان هو يحاول انه يهز ثقتي بنفسي، لا انا الحمد لله. عيوبي في نطق الكلمات عارفاها، قلة ممارستي للإنجليش عارفاها، عارفة عيوبي يعني. تمام. ما تقلقش. كمان ظهورك للبث وكده وانت لوحدك، حتى مش فيه إشراف ولا أي حاجة، وظهورك ان انت تخاف تغلط في المعلومة، عادي، إحساس أنا بني آدم. هو بيقول لك اللي بيبقى حبيبك يبلع لك الزلط وعدوك يتمنى لك الغلط. يا ربي يا ربي يكرمك. انا عارفاك، انت كنت معايا قبل كده. LG، عشان الاسم كبير. في حد جه قال لي سبايدر مان فين، بس سبايدر مان ده انا بطلعه في القناة التانية مش في القناة دي. انا بعد شوية هطلع في القناة التانية، قناة الكرتون، هوايتي المفضلة. اسبانيا. يا ريت يا عمرو. بحبها، ولا بحب الناس بحسهم كده انيقين قوي. بسيطين وانيقين. عيونك العسل معاك. شكرا يا عمرو. 700. 701. اه الحمد لله. اه الحمد لله. بنوتة انا. شايفني يا راجل؟ حط انا. مم. يا رب. يا رب. يا رب يا ابراهيم. يا سلام على الدنيا وحلاوتها. والله الست دي انا سمعت كلام عليها، يعني عجبتني الست دي قوي. بيقولك كانت بتروح الحفلات علشان بس تمون المجهود الادوات بتاعه الحرب، يعني بس عشان تقف جنب بلدها. عظيمة الست دي. بمناسبة القصص، جيب سلسلة خيال عني. اه ما انا محمود. سلام محمود. انا عندي اجاثا كريستي وخالد توفيق ومجموعة كبيرة، بس انا مركزة كمان على على الكتب العلمية اكتر. لكن انا طبعا قصص هجيب اللي انتوا عايزينه كله ان شاء الله السنة دي. انا ناوية كده قصص وكتب. ليه بقى؟ ليه؟ انا ما بحبش الترند. فانا طول الوقت في ترند وفي كذا وفي مين قتل مين ومين ضرب مين ومين فضحت مين ومين جابت لجوزها البوليس ومين طول الوقت، ومين قتل اخوه ومين ما قتلش اخوه.
ومين اتسجنت ومين عملت ايه ومين على الكذا ايه ومين البلوجر اللي مش عارف ايه. دماغي مش قادرة تركز، مش حاسة ان احنا بناخد حاجة مفيدة تفيدنا في حياتنا. شكرا. فعلشان كده ما اخترتش السكة انه انا ممكن اقول لكم اخبار او اقول لكم مثلا ايه اللي حصل النهاردة او كده. انا قلت لك انا هحكي من الكتب. من الكتب يعني ايه؟ ماذا تحكي الكتب؟ كتب بشكل عام، اي كتب. الصيام بقى كانت تاريخ، كانت دراسية، اللي انتوا اوكي حابينه انا معاكم فيه. انه انا كل يوم يعني بشوف كتاب جديد وبشتري. ف... فاحسن ان احنا نتعلم ونتعلم من التاريخ بتاعنا ونتعلم من اللي سبقونا، بدل ما نبدأ من الصفر زي ما هو قال دلوقتي. هو قالك ما تبدأش من الصفر، واحنا بنشوف اللي سبقونا عملوا ايه علشان نبتدي نعمل زيهم. اه والله بيقولك هي قعدت في الملجأ وقت الحرب، بيقول كذا. قعدت في الملجأ وقت الحرب، فكرتني زمزم دلوقتي. قعدت 3 أيام وبعدين زهقت وراحت طالعة وقالت إن هي هتنزل تلم بقت تروح المحافظات تعمل الحفلة وتلم من السيدات وتلم فلوس وذهب، وجت بمبلغ وقدره وحطته للمجهود الحربي. فده موقف عظيم يعني. ففي كل بني آدم عنده عيوب، في ميزة بتغطي كل العيوب دي. يعني احنا كبني آدمين مش كاملين، كل واحد بس في ميزة بتغطي كل العيوب دي. لا المخدة سند عليها يا مهم. الله يرحمها يعني. والله مصر إن شاء الله يتصلح حالها يا رب. مين يا برنت؟ عشان مش فاهمة أصلا. صباح الورد. أرض صباح الورد. أي. المهم أنا بقى خلاص كده هسيبكوا على خير ونتقابل الأسبوع الجاي. خلصتي أرض؟ ليه نوع من النفاق؟ عمر ليه؟ تفتكر كده؟ الله أعلم، يمكن نيتها غير كده. ما أقدرش أنا. ما كانش الملك بيتهيألي كان عبد الناصر. مش عارفة، بس لو هي عملت كده عشان بلدها بقى يعني. أنا كنت قاعدة بفكر في حاجة، يعني أنا عمالة أتفرج على سد النهضة والكلام ده، وقاعدة أفكر في حاجة، بقول هما ليه الجيش السودان ومصر ما يعملوش فكرة؟ ليه ما يعملوش حاجة زي زي اسمه ايه ده، زي عبد الناصر كده، السد العالي، بحيث ان هما يقطعوا طريق ان المية تيجي عليهم.
يعني يعملوا مثلا، يجيبوا شركات من اللي هي عندها تكنولوجيا عالية ويقيسوا مستوى المية لتحت، بدل ما تيجي على السودان كده، تيجي كده تيجي كده، زي ما هم فاتحين لتشكى، بس يجيبوها من عند السودان كده، بدل ما ينفقوا على البلاد وهي بتتهدم، ينفقوا عليها دلوقتي. يعني هم عملوا سد، نعمله احنا سد اعلى منه مثلا. ليه انا اخلي صباعي تحت ضرسك؟ ليه انا مفكرش في طريقة تخليني في السيف سايد؟ يوم انت تغدر بيا يكون انا عندي حل. طب وايه كمان؟ يعني ممكن في حد او شباب صغير عنده افكار تانية، ليه ما نستعينش احنا بافكار الشباب الصغير؟ يمكن في اختراعات تانية. والله لو سألتوا الاطفال في المدارس ايه الحل، اطفال كل واحد هيجيب لك فكرة. يعني كل واحد من الاطفال هيجيب لك فكرة، هترسم له السد وهترسم له الكارثة اللي هتحصل، والطفل دماغه رايقة، هيبدع، ما عندهوش مشاكل، ولا ما عندهوش مثلا هيصرف على بيت ولا بيكون أسرة، مخه رايق، وكل واحد هيقولك فكرة. قبل ما انا بقول لك عند السودان، ما تجتمع مصر والسودان مع بعض. الجيش المصري والسودان ما يكرس على الكل. فانا عماله افكر، طب انا لو مكان القياده او كده، هدخل المدارس والكليات وكل الناس واقول لهم المشكله قد كده، كل واحد يقول لي وجهه نظره في الحل ويرسم لي على ده. والله والله احنا فعلا ضايعين. عشان كده انا بقول لك انا بتكلم من الكتب. عشان انا مش تايهه. يعني انا لما بشوف كل الحاجات دي ومش بلاقي حل خالص، وبلاقي نفسي قفلت، و- وهي الناس دي بتعمل، فبروح جايبه الكتاب وابتدي بقى انا اشوف حياتي انا بقى. فانت بتقولك لما تصلح حالك الدنيا كلها تتصلح، فانا بحاول اصلح حالي انا. طب انا مش عارفه اصلح الدنيا كلها، اصلح حالي انا قد ما اقدر طبعا. لا يا، ده الكاب رمز البس. دي يدخل فيها العنصرية. ما هو انا بقول لك التطوير مش هيجي مننا، احنا نشوف الشباب الجديدة في السودان وفي مصر، مش بس في مصر، في كل قرية وفي كل، نشوفهم ونقول لهم المشكلة قد كده، كل واحد يبدع لي بقى في حل، وانا ابتدي اشوف اشتغل على الافكار دي كلها واشوف. يا رب يا رب. لان هو بيعاند وبيقولك مش، انا هعمل كمان. انا ليه احط صباعي تحت ضرسه؟ اعمل يا حم، راكب دماغك اركبها. انا لما انا شخصيا مثلا لو انا عندي مدرس كيمياء وهو اشطر واحد في الدنيا، اوكي، انا شخصيا بروح اشوف لي واحد كمان احتياطي، يجي وقت الامتحان بنتي عيانة، مراتي مش في البيت، ان كيس اي ظرف حصل وانا عندي امتحان، تشينج على طول، غير.
على راسي السعودية وأهلها. ما أنا قلت كده بقى. أصلح نفسي أنا وأظبط حالي يمكن تتصلح. أنا مش ربنا قادر على كل شيء. عيون الدمع صح حرونة. طيب خلاص نروح بقى على راس السعودية وأهلها. على راس السعودية وأهلها، وعلى راسي كل محترم من أي بلد، تحديدا بلد واحدة لأ. ما دمت محترم انت على راسي، واللي منك واللي من أهلك واللي من بلدك، ما دمت محترم. غير كده أنا مش هشوفك أصلا، مش هتكون أساسا في بس. فاهمني؟ شفت ازاي يا براند؟ يعني أنا والله ما أعرف. والله براند أنا ما أعرفش إن وكالة ناسا بتسرق أفكار الأطفال، بس أنا بقول اللي عندي أنا. طيب على راسي. يلا بروح إن شاء الله، نتقابل الأسبوع الجاي إن شاء الله. أكون خفيفة ولطيفة وسهلة وكل حاجات حلوة كده في البث، تكونوا اتبسطتوا مني. بندر مرحبا. بندري مرحبا. أنا لا هروح القناة التانية علشان اتأخرت. هروح القناة التانية، قناة الأطفال. يلا باي باي.